السلام عليكم. ما تنساش بيبا مشينا. كاين جوج الاخبار مهمة جدا واعرة جدا. الخبر الاول من عمي يتعلق ببنما. هوكستان صيفطوا الرئيس نتاع البرلمان باش يمشي يدير المفاوضات ديال اعاده صندالستان. كاين الخبر الثاني يا ابن عمي، هو السي عبد المجيد دعا البرلمان بغرفتيه في الجزائر الى يعني اجتماع عاجل باش يسمعوا الكلمة نتاع رئيس جنوب افريقيا. واش غير نتوما اللي تجيبوا رئيس ديال فرنسا وتستدعوا البرلمان ويدير الكلمه؟ حتى حنا نديروا الكلمه. اذا جوج الاخبار هادو غادي نطنزوا عليهم، خليك معايا باش نضحكوا مزيان لان كاين شي تفاصيل مهمة جدا. غنبداو ابن عمي ديالي بالقضية نتاع السي عبد المجيد اللي عيط للرئيس نتاع جنوب افريقيا، قال غاجي عندي. ها قال كيفاش المغرب هما غيجيو عندهم الرؤساء وكذا وكذا وكذا، وجا عندهم ماكرو باش يزعجنا ويبرزطنا، حتى حنا غادي نجيبو هذاك اللي غادي يبرزطكم. ردود الافعال تاع الدراري الصغار بن عمي. اننا نتعامل مع نظام سياسي في الجوار عقله السياسي وذكاؤه السياسي لا يتجاوز داكشي نتاع 4 سنين، 5 سنين، الى حدود 6 سنين. فهمتي ديك القضية ديال نغيطكو؟ اذا هذا هو السر علاش غادي يجي الرئيس نتاع جنوب افريقيا الى الجزائر، وهذا هو السر علاش غادي يعطيوه كلمة في البرلمان. نتوما جبتوا ماكرون باش يقول يعترف بالصحراء المغربية والحاضر والمستقبل ديال الدولة المغربيه، حنا غادي نجيبوا واحد الرئيس ديال جنوب افريقيا وغادي يقول هادشي اللي كنقول لك. هادشي السمع وراه غدا غيدير الكلمة ديالو، غادي يقول بان ما هو وكذا واخر مستعمرة في افريقيا ونحن هنا يدا في يدين من اجل وصندلستان وكذا وهذه وهذه وهذه، فهمتي؟ وبان الصحراء ماشي مغربية وبانه المستعمر المغربي وكذا وكذا وكذا. هادشي غتسمعوه غدا غدا. انا هادشي حافظو، فهمتي ولا؟ ما كتستدعيش زعما شي تحليل سياسي كبير ولا غير بكثرة ما تعاشرهم بين مزدوجتين، يعني تتبع داك الهبال ديالهم غتولي تفهم، غتولي تلعب معاهم غير الضامه، ما تحتاجش الشطرنج كاع، غير الضامه تعطيه فين ياكل وتشد الواد. المهم هادشي غادي يوقع غدا بن عماي، وهادشي علاش غادي يجي الرئيس نتاع جنوب افريقيا. دابا غادي نمشيو لبنما. اش وقع عاودي ياك لاباس؟ بنما كما كتعرفوا في راسكم هاد القضية هادي بانها وقفات الاعتراف بالبوليزاريو، جرات عليهم، عطاتهم 48 ساعه، قالت لهم جمعوا شطيطكم ما تباتوش هنا. اذا ضربه كبيرة وقويه للدبلوماسيه العاطفيه، ياك؟ فغير خصهم يديروا شي حاجه. اما هي قال سيدي غادي نمشيو نجريو لبنما ونشوفوا كي نديروا عاود نقدموا شوية نتاع الرشاوي، ها شوفوا شوية ديال المقدورات نتاع الشعب الجزائري وداك البركة ديال الفلوس اللي تما، غادي نمشيو ونزيدو نخسروا على بنما باش ترجع. شكون مشى؟ مشى واحد سميتو ابراهيم بوغالي. شوف الجزائر راه كاين جوج ابراهيمات، كاين واحد ابراهيم غالي وكاين ابراهيم بوغالي. ايوا هذاك بوغالي جزائري رئيس البرلمان ديال الجزائر الشماليه، وابراهيم غالي هو الرئيس ديال الجزائر الجنوبية اللي كاينه في تندوف. ايوا دابا اذا ابتلوا بابراهيمين وغاليين. اذا بوغالي لانه غالي، فهمتي ولا؟ داك الشيء كدا مشى لبنما. ايوا يه استقبلوه، انتم غتشوفوا التصاور، استقبلته بنما بالتمر والحليب، استقبلوه نعم سيدي ديك الرئيس البرلمان بنما، وزير الخارجية نتاع بنما، واحد الصف فيه شي ستة ولا سبعة نتاع الدبلوماسيين، عاد الاخرين يعني شخصيات مدنية وعسكرية اخرى. بانت لك شي حاجة من هذا الشيء؟ لا. اش كتشوف تما في ذاك الصوره؟ كتشوف واحد السيد بالجيلي. هذاك السيد بالجيلي انا في الاول كنت اعتقد انه يعني كنقول شي واحد خدام تما في داك الشيء نتاع l'atterrissage وال décollage، داك الشيء نتاع المطار، يعني الامن، ال sécurité، داك الشيء ديال الفرانات ديال الطيارات، فهمتي ولا؟ كيشير لهم بداك الاعلام هكذا. وداير داك اللبسه باش ما تدوزش فيه شي طياره. هادشي اللي قال لي عقلي. ولكن بعدما تمحصت ولا تفحصت، هما بجوج صحيحين، التمحص والتفحص، لقيت بان هذاك جزائري، هذاك السفير نتاع الجزائر، يعني ما جاه حتى واحد من بنما. هذاك ابراهيم بوغالي لم يستقبله اي بنمي، حتى لو كان يعني بسيطا عاملا في حتى ذاك المطار، عمال المطار لا ما يستقبلوش. نعم سيدي ليك هذا الممثل نتاع الجزائر. شكون صيفطوا له؟ ما صيفطو حد. اذا شكون غيمشي؟ قال سيدي غيمشي السفير. السفير كان غيدخل هكذاك. غتقولوا اليوم سر اللبسه، فرضوا عليه يدير داك اللبسه ويدخل المطار، يدخل ذاك المدرج ولا المهبط ولا سميتو داك النعي فين كينزلوا الطيارات، فهمتي ولا؟ قالوا له غتلبس داك اللبسه اللي فيها داك الشيء نتاع وتدخل وتستقبل ابراهيم بوغالي ديالك. فكان الاستقبال كما رايتم وكما ترون من عمي. وهذا الشيء زعما تنشر الدبلوماسية العاطفيه. شوف لي الوزن والهيبة يا جدك، شوف لي الوزن والهيبة اللي ولات عند الجزائر. اولا يستجدون يعني زيارة رئيس يستطيعون من خلاله تصريف موقف دولة لإغاظة المغرب، ردود الأفعال العبيطة الغبية ديال الأطفال، ياك؟ هذه واحد. جوج، الجري وراء الدول التي صارت يعني تسحب اعترافاتها بصندلستان. اجري يا جدك، اي وقعت، شد الطيارة وسير، عندك شي فاليزا، عندك شي امتيازات تعطيهم تما، شي حاجه، غير غالي جري جري. دابا داك المبرر ديال الحضور تما شنو هو؟ هو شي مؤتمر ديال شي دول تما ديال داك المنطقه، فهمتي؟ لان بداو كيخسروا دابا هادوك اللي كانوا كيعطيو لهم داكشي نتاع الغاز وكذا في اطار الطاقة باش تشعلوا الاضواء وكذا، وهادي رانا هنا كما كيديروا دابا مع تونس. ها ايوا دابا تونس الله يحسن العون مسكينه، يعني ما نلوموش هذاك قيس سعيد، إيه بقى في الظلام. ايش غدير؟ ايش غدير؟ داك النهار قال لهم واحد تما، قال لهم الجزائر يعني خوتنا وحبابنا، راه حتى ماشي غير الضوء، قال لهم حتى الماء، قال لهم داك الوديان اللي كيصبوا في تونس جايين من الجزائر. يعني دابا تبون الا مشى حتى قطع عليهم الماء والضوء كي غيديروا؟ وهذا ما يفسر ابن عمي هذا العبط اللي غادي فيه قيس سعيد، الاستقبال ديالو داك صندالستان تحت الضغط وكذا وما الى ذلك. كاين مواضيع اخرى حتى العشية عاود هاكا تاع المواضيع، والله العظيم انا غير يعني كان ما كنبغيش نكثر عليكم. هيا bye، سلامه، bye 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 bye.